يعني من الفنان الكبير جلال الزين يساعدني بتوك توك، العفو، بستوته، يعني مصدر عيشه ما عندي. بالاوان الاخيرة او الترندات هاي اللي دا تصير، المجتمع العراقي والناس الفقراء صاروا يناشدون الفنانين والمشاهير وتركوا المسؤولين. هذا اللي يريد بيت، هذا اللي يريد ستوته، هذا اللي يريد تيك توك، هذا اللي يريد دراجة يشتغل بيها، هذا اللي يريد مبلغ من المال حتى يدفع إيجار. زين، السؤال هنا هو المشهور والفنان شغلته يلبي احتياجات الناس لو يعيش وحده ويساعد بالخفاء؟ وين دور الحكومة بهيج موضوع؟ وين دور الحكومة تلبي طلبات واحتياجات المواطن العراقي؟ اذا المسؤول العراقي ما يقدر يلبي احتياجات الناس ومناشداتهم ويساعدهم، ايش عنده هو مسؤول؟ زين، المسؤول منو خلاه بهذا المكان وبهذا المنصب غير صوتك وصوتي وصوت الآخرين؟ كلكم راع وكلكم مسؤولون عن رعيته. حطب صار الشعب والوطن تنور، والقائد لبد والفقرة قدام. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرعية انخجلت والراعي شو نام؟ كل واحد لسانه بطوله مترين، واذا صار الصدق تلقاه مقدام.